أنا وزياد منحب بعضنا حسان، وكان مفروض إنه نتجوز. أنت أول حب مزبوط بحياتي. إذا زياد بحب دانيا مش ممكن يتركها. هو وياها اللي رح ينهاروا وينصدموا باللي رح يشوفوا مني أنا. كل الظروف ضدهم. قلت امبارح وجه الضوء توفت أمها لغنوة، والمصايب توقع عليهم. أنا بنتي ما بتعمل هيك، أنت مش بنتي. كيف بناسبك تشوفيها لبنتك؟ جدي مشوهة مثل حنين؟ بسطك الكابتن، خليتيه يقرب منك أو قلتي له مثل ما كنت تقولي لي برداني أنا؟ مبروك يا عريس. يوميا بعد الأخبار على MTV.